السلام عليكم. اليوم حبيت نعطي لكم انستالاسيون ابارونت بي بي ار هنا في ليمنجلي قسطنطين 1000 لوجمون ديال 1000 لوجمون ديال درنا لا ميزون مارش تاع لا شوديير نعاودو نطفيوها المانو تاعنا راهو في الدو جوست بنسيو لا بريسيون اي ابري نعاودو نبرجيوه نهبطو ل 1.5 توجور لا بريسيون ايديال 1.5 على عكس لو سانيتير توجور يكون 2.5. بون نشعلوها مود سانيتير غادي نشوفو لهنا فيها باراسول ولهنا كي نعاودو نابيو نوتر فوا صوتي لهنا اوب صوتي مود شوفاج هادي كلونشات لا بومب اي ابري نشعل دونك تجي لا فلام فوالا هنا لا تمبيراتور اللي قاعدة تطلع لهنا اللي كاينه اللي راهي ديتيكتي اكطويلمون فيها في وسط لي رادياتور ولا اللي في الريزو الماء اللي في الريزو هذه لا تمبيراتور تاع الماء اللي في الريزو كي نابيو هنا 80 حاطينها في الماكسيموم هذه لا تمبيراتور تاع لو دوموندي متفاهمين. فوالا هادو لي بوطون هنا جماعه خاصين الماء سخون والبارد متفاهمين بلو سانيتير. لهنا كي نحبو ريانسياليزيو لا شوديير تاعنا سيتو دي نايك ستار ايمرغاج 24000 فوالا توجور ديبار روتور رومبليساج ولهنا لو شود لهنا مول الدار محبش يدير لو شود يحب يخليها لهنا في هاد لو بالكون تاع لا كويزين. لهنا ديبار خرجنا بال 32 كما قاعدين تشوفوا توجور يا جماعه ديبار نخرجوا بال 32 ديامتر كبير لانه الانستالاسيون هذه ماهيش شامبيفر ماهيش كيما ممكن نخدمو حنا بالميلتي كوش سيستم نوريس ولا ديستريبيوتور. هذا لو سيستم ما قلنا هذا ماهوش كيما لي انستالاسيون كلاسيك اللي قاعدين نخدمو فيهم بالميلتي كوش. هذا سيستم بيتوب لهنا عندنا لو ديبار درناه ب 32 بي بي ار ولهنا لو روتور درناه ب 32 ولهنا لو رومبليساج يكفينا بالفان فاهمين. المهم لهنا كون لهنا جينا نريكورديو هذه الانستالاسيون رايحين نخرجوا لهنا بال 25 فاهمين. توجور نخرجوا بان ديامتر كبير باه يعطينا ان دي بي مليح فاهمين. لهنا ها هو فوالا هنا سيستم رايحين نخدمو به سيستم بيتوب هو لو سيستم كلاسيك فاهمين. سي ديفيرون على لو سيستم امبيفر تاع نخدمو بلي نوريس ونخدمو بلي ديستريبيوتور. فوالا لهنا خدمنا بالبي بي ار عندنا لهنا لا سورتي تاع ديبار اكستريم دروات لهنا خدمينها ب 32 هنا ديامتر 32 توجور نخرجو ب 32 من الاحسن. من بعد رومبليساج تاع لا شوديير نخرجو لهنا ندخلو لهنا بال ديامتر 20 تفاهمين. ولهنا لو شود لهنا من المستحسن لهنا نخرجو بال 20 متفاهمين بال 25 بليتو ال 25 يعطينا دي بي افضل وكبير باه ناليمونتيو لي ديفيرون بوان اللي عندنا لانه عندنا صال دو بان عندنا كويزين عندنا فاهمين. هذه هي الانستالاسيون نجيو هنا فوالا
هذا لو 32 يدخل لهنا من تحت، يروح لي شامبر ولا الكوتي تاع الانستالاسيون اللي هي، والكوتي اللي منا عندنا انسر رادياتور في الكوتي اللي منا خرجنا له ديريكتومون. خدمنا به خدمنا بان تي 32 20. 32 هنا يخرج بالفا يكمل يمشي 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 يمشي. وهذا التحتاني قاعدين تشوفوا، هذا التحتاني سبيسيال بور لو رومبليساج. جبنا له من الريزو اللي ديجا اكزيستي لهنا. درنا له ان بي وهبطنا معاه. مالغري بلاصه شويه واعره وعندنا ليكود بزاف، مي ان شاء الله سخنة الدار فاهمين. هو بريفيرامون نيفيتيو تو ليكود على الديبي وباه ما يتعيش لابومب. نروحو الكوتي اللي منا، هادي لا كويزين، هادي لا كويزين. ندخلو من هيها على الحيط لا شامبر، نمشيو مع الحيط نجيو لهنا الكويزين. جبنا في 25 غادي نشوفو هاو 25 نبسو الرادياتور الله يبارك سخون. فوالا غادي نشوفو جبنا في 25 دينا الرادياتور هنا نشوفو نجي نعطينا هنا بالفا. فوالا نشوفو لهنا ما عندناش كيفاه نفوتو في الكوتي المليح. درنا ندرو في وسط الشيميني ومشينا ديريكتومون بور اليمونتي لو رادياتور تاع لو هول. فوالا نروحو لو هول. هذا عندنا رادياتور في لو هول، هاهو ندير هاو سخون الله يبارك. فوالا غادي نشوفو حبينا نديرو الديبار منا والردور منا باه ما يجيش الروبيني لهنا دو ديبار يجي لهنا في الكوتي يزيدو يقيسوه في الكولوار. خدمنا في الكوتي من هنا لهنا من تحت كاين روبيني دريكلاج يجي من تحت. غادي نشوف فوالا كملو الانستالاسيون تاعنا. نجيو لهنا، هادي نوطا شومبر هاوين كنا قبيل. هاي لا شوديير الكوتي اللي منا، هاي هنا لا شوديير فاهمين. هبطنا لهنا بالطرون دو ومن بعد دخلنا لهنا بدو دي. كملنا بالطرون دو. علاه خدمنا بالطرون دو جماعة لهنا بور إكيليبري لو ريزو تاعنا. قدرنا نقسموه اون دو بارتي منا 3 بارتي منا. مشينا بالطرون دو مشينا ودخلنا لهنا. ومن بعد لهنا كي يدخل في الحيط هنا يدخل لا كويزين بال 25 ابري يمد لا كويزين يمد لو هول. وهنا كملنا بالطرون دو كيما قاعدين تشوفوا. هاي بالطرون دو وكملنا بالطرون دو هنا. ها الله يبارك سخون. مازال هذا يتباش شويه. بعدين نشوف اسمعوا كبا يسخن مليح. خلصنا لهنا بالطرون دو. لهنا ننتقلو نوليو نخدمو لهنا بال 25 داكور. تما هاد لا شامبر بريسك هي لو سونتر تاع الانستالاسيون. نجيو لا شامبر هادي اللي منا هنا دخلنا لها بال 25. لا شامبر هادي دخلنا لها بال 25 غادي نشوف. فوالا دخلنا لها بال 25 نفس الشيء. هاي الله يبارك هادي سخونة مليح.
كاين فرق. هنا خدمنا بلا بارون مارك ريميدا، سيت مارك ترك و كيما يقولوا دو بون كاليتي، متفاهمين، دو بون كاليتي. لا ريزيستونس تاعها لي تمبيراتور جوسكا 90 دوغري، متفاهمين. واش هو اللي هنا جماعه توجور نخدمو بلي نورم اونتر كولي توجور نخدمو اونتر 35 و 40 سنتيم pour éviter les délatations تاع لا tuyauterie تاعنا، سورتو كي تعود سخونه بزاف. فوالا من هنا ندخلو ديريكتومون للصابون تاعنا. لهنا جماعة عندنا بروبليم هنا في الصالدة، ما نقدروش نحركو هذه. تحتمت علينا ان لازم نديرو هاد لا تويوتري تجي ورا لافما، تجي مخبيه بلاصه واعره جماعه. غادي نشوفو هاي بلاصه واعره، سورتو هاد البلاصه هادي غادي نشوفو. شوفوا جماعة لهنا درنا هنا دو تي، تفاهمين، هادو لي تي يديو لو رادياتور لي في الصالون. غادي نشوفو هنا كملنا بال 25 من هي بال 25 وصلنا هنا درنا ريدكسيون بال 20 باه نريمونطيو لو سيش سيرفييت. هنا جماعة هذا منقدرش نحيوه، ديجا كان انستالي خالص لو بي في سي. كون نجيبو الانستالاسيون منا لهنا تجي باشعة جماعة، شوف كون نجيبوها على برا تجي باشعة. ثم تحتمت علينا ان نتعبو معاها وشي نديروها نظيفة باه تجي مخبية ورا لو بي في سي. ابري مونطا راح يدير البياتريز ولا يغطيها ولا يدير سونسيال يغطي هذا البي في سي. هذا السيش سيرفييت تاعنا. بعدين نشوفو مارك ايطاليان، نسيت واش من مارك. هذا لو ديبار، هذا لو روتور. غادي نشوفو ديبار لي روتور، ديبار لي روتور. فوالا هذا الساش سيرفييت تاعنا. نفيريفيو السخانة، سخن هنا سخن مليح. هذه هي اعلى بلاصة في الانستالاسيون تاعنا. من بعد نكمل ندير دي بيرجر اوتوماتيك هنا وهنا في ديباري روتور، تفاهمين. هنا كيما هنا مازال بارد نديرولو، هنا مازال بارد لازمنا نديرولو بيرج ديالو. الهواء، لانه الهواء جماعة سورتو كيعود الماء سخون في الساتويوتري، الهواء راح يخرج، الهواء راح يستافيرمي لا داخل في وسط لو ريزو. لازمنا نديرولو لو بيرج تاعو. دركا خرج الماء خلاص سي بون، هكا سي بون. فوالا نشبه سي بون هكا باه يعاود يسخن الرادياتور، يسخن مليح. فوالا هذا الرادياتور تاعنا. هنا نكمل الانستالاسيون. تفوت لنا لهنا حاجه في سي. هاهم توجور هنا ما قدرتش نجوزو منا تويو، تحتمت عليا اني يفوت منا. هاهو بيكود 45. وين يا جماعه نلقى، وين جماعه نلقى نخدم بلي كود 45، نخدم بلي كود 45. شاك كود 45 راح نربح به جزء من لا بريسيون، متفاهمين. راح نسترجع به كميه من لا بريسيون، متفاهمين. فوالا لانه كي يجي كود 90 راح نخسر بزاف ولا بومب راح تعيا اكثر، متفاهمين. فوالا من هنا هكا هنا ندخل الصالون بلا 25. نروحو ديريكتومون للصالون. بسم الله
الصالون جماعة راه يبان كبير. مول الدار حب يدير ان سيل رادياتور تاع 16 إليمون. فوالا درنا له لهنا 16 إليمون. ها 16 إليمون راه يبان كيغلي. درنا له لهنا 16 إليمون. دخلنا لهنا بال25 حاشاكم لهنا من البيسي. دخلنا فوالا لهنا طلعنا تاني بال25. فوالا هذا رادياتور كبير فيه فوليوم كبير تاع الماء، متفاهمين. طلعتو لهنا بال25 باه لو ديبي دو اليمونتي يكون مليح. فوالا قاعدين تشوفوا هذا روبيني دريكلاج تاعو. فوالا ها هو يغلي يا جماعة. هذه الانستالاسيون كبيرة يا جماعة. ابارونت رامسيس شوفاج بلومبري كونستانتين. مرحبا بكم. اي معلومات راسلوني في الماسنجر، راسلونا في الواتساب. عندكم لو تليفون سير لاباج. لا بريسيون راهي مليحة، اوكين فويت. لهنا لا تمبيراتور دوموندي في تمبيراتور دوموندي راهي دوموندينا 80. شوفوا اكزاكتومون. فوالا شوفوا شوية انا باش نولي رادياتور 75. يعطيكم الصحة خاوتي ومرحبا بكم. هذه UV 21 1000 لوجمون أديال كونستانتين نوفيل فيل.